السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد لا طارت سيترون كتجي لذيذه بزاف، وكنتمنى ان شاء الله تجربوها. عندنا في لاباط عندنا 250 غرام ديال البسكوي. انا درت ماريا، تقدروا ديروا البسكوي بالكوك، هذاك صابلي، تقدروا ديروا هيرنيس، المهم على حسب كل واحد شنو متوفر عنده. 250 غرام ديال البسكوي، عندنا كاس لاروب ديال الزبده، عندنا واحد ساشي ديال الفاني قياس 7 غرام، واللي عنده فاني كاين اللي عنده د العبار يقدر يدير 7 غرام ولا معلقه صغيره، المهم على حساب الذوق. وعندنا صفر بيضه، غادي نحتفظوا بالبيض البيض باش نديروا المورينغ. الطريقه ديالها سهله بزاف بزاف بزاف. غادي نشدو نطحنو صابلي كيف كتشوفوا، خاصو يطحن مزيان، عرفتي خاصو يتنيل، يولي ماشي يبقاو طراف شويه كبار، ولكن خاصو يتنيل مزيان مزيان مزيان. انا راني درتو وعاودتو غير باش يطحن ليا مزيان. غادي نشدو، غادي نديرو في كيف كتشوفوا، غادي نديرو في جبانه، غادي نديرو الصفر ديال البيض، كلشي غادي نديروه مع هاد الصابل اللي طحنا. غنديرو الصفر ديال البيض، غادي نديرو الزبده، وغادي نديرو فاني، وغادي نجمعوهم. من كتجمعوا انتم غادي تشوفوا معايا كيفاش غادي يوليو منين غادي نجمعوهم. من بعد ما طحناه مزيان وجمعناه، ومهم كتحاولوا كيف شفتوا في لا فيديو كنحاولوا نجمعوا كبيدين باش نعرفوا راه القوام ديالو راه شد. غنشدو غادي نوزعو في المول. منين غادي نوزعو في المول خاصنا نحاولوا اننا نطلعوا صابلي شويه في الجنب، راه غادي يطلع نتوما كيف كتشوفوا، راه غادي يطلع معنا، غير حاولوا معاه شويه بشويه شويه بشويه حتى غادي يطلع لكم الجناب. حاولوا انكم تطوروه شويه يطلع شويه غير باش ديك زعما من غادي نخويو لا كريم باتيسير اللي غادي نصوب معكم، باش ما تضيعش لكم في زعما من الجناب. ما قادينها غادي نخليو المول في الطرف. غنصوبوا لا كريم باتيسير. لا كريم باتيسير عندنا فيها 4 ديال صفر ديال البيض. البيض البيض ما غاديش نضيعوه، غادي نخليوه. عندنا واحد الكاس صغير ديال الحامض معصر، وعندنا بواطه كامله ديال لا كريم ديال الحليب كونسونطري سكري، ماشي كاراميليزي، سكري الحلو، هذا الحليب المحلى. غادي نشدو، غادي نديرو بالفوي هكا، نطربوا داك الصفر ديال البيض، نطربوه مع الحليب المحلى
نطربوه مزيان غير بيدينا، ونزيدوا عليهم داك العصير ديال الحامض. هانتوما غادي تشوفوا معايا كيفاش غادا تولي لا كريم كتجي غزاله بزاف وسهل بزاف. غادي نجيبوا المول، غادي نخويو فوقو ديك لا كريم اللي صوبنا، ما غادا طيب ما حتى شي حاجه، كلشي غادي نطيبوه في الفران في خطره واحده. غادي هانتوما كيف كتشوفوا غادي نخويها فوق صابلي، وغادي نحاول نوزعها. المهم توزع زعما على الاطراف كاملين ككريم باتيسير عاديه، وكتجي لذيذه بزاف وسهله. نحتفظوا بها هي ما ندخلوهاش للفران. لا مورين كان كيحسب ليا باللي راني كنصور في لا فيديو الساعه، لقيت راسي ما كنصورش. المهم غادي نوريكم انا الطريقه باش صوبت بها المورين. عندنا البيض البيض اللي احتفظنا به، ما غاديش نلوحوه. 5 ديال بيض البيض، قبيصه د الملحه، وساشي ديال الفاني، وعندنا كاس صغير ديال سنيده. غادي نطلعوا المورينغ، غادي نديروا البيض البيض وقبيصه ديال الملحه، ونخليوه يطلع بحال الشكل ديال الثلج، كيولي طالع بحال الشكل ديال الثلج. ومن بعد كنزيدوا فاني وكنزيدوا سنيده شويه بشويه، وحنا كنطلعوا. هانتوما غادي تشوفوا معايا كيفاش كيجي بحال الشكل ديال الجبان. الا كنتو زعما اللي مولف كنصوبو كيجي ما عرفت كيفاش نقول، زعما كيجي عاقد مزيان. صافي غادي نديروه فوق لا كريم باتيسير اللي صوبنا. ما غادي زعما نطيبوا كلشي في الفران في خطره واحده. غادي نوزع على فوق لا كريم. غادي انتم شوفوا لا تيكستور ديال البيض البيض كيفاش دايره. غادي نوزع على داك لا كريم باتيسير بيض البيض، وغادي نحاول نشد المعلقه وهي اللي غادي نصوب بها. انتم غادي تشوفوا الطريقه كامله ان شاء الله في لا فيديو. كامله. المهم كل واحد وكيفاش كيبغي يخدم بالمورين. كاين اللي كيديرها في البوش ويبقى يدير وحده. المهم انا كندير هكا، وكنبقى ندير غير بالمعلقه بحال هكا، زعما غير كنضرب ونطلع كيف كتشوفوا بحال هكا صافي. وكيجي الشكل ديالها حتى كيجي رائع وزوين. انا غير قلت زعما ندير زعما ابسط الامور غير باش اللي ما عندوش البوش، اللي ما عندوش شي حاجه، يعني كلشي يقدر يديرها. من بعد ما كملنا التزيين ديالها غادي نشعلوا على الفران 180 درجه 35 دقيقه في الفران. نشعلوا عليها لتحت. من بعد ما غادي طيب يبان لكم الوجه ديالها بحال شويه بدا كيتحمر، غادي نحاولوا نشعلوا عليها الفران من الفوق، ولكن حاولوا تحضيوه 5 دقائق هكاك. المهم على حسب كل واحد والفران ديالو. انا استغل ليا 5 دقائق على ما تحمرت ليا من الفوق. هيا لا طارطو سيترون ديالنا من بعد ما خرجناها من الفران. شوفوا كيفاش كيجي القوام ديالها، كتجي شاده في راسها مزيان. المهم انا ملي خرجتها من الفران دخلتها للثلاجه، بردات ليا 1 ساعتين بحال هكاك ديال المكانه، وكتقدم بالصحه والراحه. وان شاء الله اللي يجرب الوصفه ديالي وعجباتو بزاف ما ينساش يدير لي تعليق، واللي عجباتو لا فيديو يدير ابوني ولايك ان شاء الله باش يبقى ديما يوصل لكم الجديد ديالي، وانا ما نبخلش عليكم بكاع الوصفات اللي عندي ان شاء الله. فيديو ان شاء الله واحد اخر.